Hello my students, 8th grade, how are you? Today inshallah we will continue talking about focusing on writing. امبارح اخذنا اللي هي قاعدة او ما بنقدر نسميها قاعدة، بنقدر نسميها اكثر شوي revision about capital letters، متى نكتب الكلمات باستخدام الكابيتال letters. كملنا عليها، حكينا we use capital letters when we write the name or surname, when we write the language, English, Arabic, when we talk about days, Sunday, Monday, Tuesday. لما تحكي لي اسماء المانث اللي هي the names of the months اللي هي June, July, February, March, April, etc. بعدين لما اجي احكيك النيم والسرنيم زي وداد شحرور. بعدين حكينا عن الاي دائما after full stop and at the beginning of the sentence. اليوم ان شاء الله رح نحكي عن شيء اسمه we are in the workbook page 15. we have linking words. طيب let's see معكم. أول واحدة the first thing and, we have, but, we have, yes, we have because, and the last thing we have however. ركزي معي قلبي 100%. كلهم مارين عليكي وما في ولا شيء انت ما بتعرفي. و او ان احنا بنعرفين المعنى ايضا، صح؟ we have or we in the same things. علي and احمد ايش مثلا will go to Aqaba tonight. لما اجي احكي لك English and Arabic are so difficult. تمام؟ يعني انا ربطت الانجليزي والعربي انهم الاثنين صعبين. ربطت لك علي واحمد انهم الاثنين رايحين مش واحد منهم. we link the same items. تمام؟ وهاي كلنا عارفينها لما يكون في عندك زي تسلسل قائمة. كنا امبارح حكينا انه مثلا علي كوما احمد كوما مثلا سارة and مثلا مين وداد. فانا حكيت لك انه ان تربط بين الاسمين، انتبهي انه هي تربط اسماء. نيجي على بط بمعنى لكن. معليش انا قاعد بط بمعنى لكن هون ايوه هون بمعنى لكن. ركزي معي، دائما بيجي بعد but الجملة تكون منفية. ركزي معي. I love English. تمام؟ I love English but I hate مثلا her teacher. فيك تكتبي لي hate أو don't like. يا إما بتكون الجملة المنفية يا إما بتكون عكسها. مش عكس الحب الكره، يعني عكس الكاس. أنا بحب الإنجليزي ما بحبش مع الإنجليزي. أو مثلا أنا بحب أحضر أفلام بس ما بحب أروح السينما، بحب أحضره في البيت. زي ما بتقولي إحنا بنسميها عكس الكاس. بحب الشغلة بس في شغلة من هاي الشغلة ما بحبها. تمام؟ I love English but I hate her teacher أو I hate أو I don't like the teacher. أوكي؟ حكينا but بمعنى بحب بس ما بحب هاي الشغلة فيه. بعمل هاي الشغلة بس ما بحب أعمل هاي الشغلة. نيجي على because بمعنى بسبب. يعني دائما I really tired because I didn't sleep well last أو yesterday. انتبهي انه بعد شو بيجي وراها او قبلها؟ بيجي قبلها كوما. تمام؟ بعد شو بيجي قبلها؟ كوما. because دائما بيجي وراها السبب. I really tired. انا كثير تعبانه. شو سبب تعبي؟ because I didn't sleep well yesterday. ما نمت منيح امبارح. تمام؟ فدائما because بيجي وراها جمله السبب. نيجي على however. however معناها على
وفاصل، يعني هي مربوطة فاصل قبلها وفاصل بعدها، أو نقطة قبلها وفاصل بعدها. على فكرة هدول علامات الترقيم كثير بيساعدوكي بالامتحان، يعني and هي بتربط بين الأشياء بس ما بيجي وراها أو قبلها كوما. but هي جملة دائما بيجي وراها جملة منفية أو عكس الجملة اللي قبلها. because دائما هي السبب. however بتكون بين فاصل وفاصل أو بين نقطة وفاصل. يعني I feel tired. however comma I go to school. شفتي كيف؟ أنا تعبانة بس مع هيك أو على الرغم من ذلك أنا رحت على المدرسة. فاهمة علي قلبي؟ ركزي معي. however أو علامات الترقيم اللي ممكن تيجي فيهم، تيجي هي اللي تبين لك إنه أنت شو تستخدمي. and تربط بين الأشياء المتشابهة أو الأشياء اللي ممكن يصير معها نفس الشيء. but معناها لكن الجملة بتكون بعد but أولاً بيجي قبل but كوما، والجملة يلي بعد but هي نفي أو عكس الجملة الأولى. because دائما معناها بسبب وبتحكي لك سبب قيامك بهاي الشغلة. وhowever بتكون مربوطة بين كوما وكوما ونقطة وكوما، لكن معناها على الرغم من ذلك. تمام قلبي؟ خلينا نحل عشان نتأكد أكثر من هيك. نيجي على exercise number 2. complete the sentences with and, but, because, and however. You should go to bed early. You will feel more energy. راح تكوني أكثر نشيطة. ليش؟ معناها because. هاي 1. 2. Writing was useful at first. عندك comma. It wasn't entertaining. بتقول لك مفيدة بس مش مسلية. شو عندك؟ but. 3. Adele wrote a famous poems like Wish of the Wisher. أمنية المتمني. And Sorrow of Youth اللي هي حسرة الشباب. 4. في عندك Amazon children don't use internet. They go to school and play with friends. انتبهي الجملتين عكس بعض فراح استخدم but. 5. Life is really hard. كثير صعبة for the Neanderthal. قبيلة Neanderthal. عندك نقطة وفاصلة. شو راح نحط؟ However we could all learn from them. قولي على الرغم من إنه حياتهم كثير صعبة إلا إنه إحنا بنقدر نتعلم منهم. على الرغم من ذلك إحنا بنقدر نتعلم منهم. شو نعمل؟ طيب خلينا نيجي على exercise 3 اللي هي rewrite أو reorder. قولك خديجة wrote a letter to her sister فاطمة. كتبت رسالة لأختها. Rewrite this letter in your notebook, putting the sections of the letter in order. عندك كلهم موجودات بس انت لازم ترتبيهم. طيب 1. بلشت بخديجة. I miss you all. I still have to stay here 2 more months. I am coming back in April and after that, can you believe it? Children of the bird accepted my application. I still don't know where they are sending me, but let's not worry about it. Dear Fatima, Khadija, Amman, Jordan, 20 January. How are you, dear sister? How's your family? Are mom and dad okay? I am very well. The situation in Hayati is very bad. Hi, sir. But I am very Hayati. طيب. Best wishes, right back soon. I look forward to hearing you news. أول واحدة ركزي معي. أنا شوفي كيف راح أعينهم. راح أبلش من فوق. فوق رقمها 7. 3 1. تمام. مرة كاملة. Here. لا. دقيقة. أول واحدة حكينا خديجة. أيوة 1 2. Yes. استني خلينا أعدل عندي عشان أنتي ما تتلخبطي زي ما أنا عاملة. 1 2 3 4
اصلا متعلمين انه دائما في البيرسونال لتر احنا نبلش بعنوانك والتاريخ، فحطيت هون 1. بعد احنا من التاريخ كنا ننتقل انه نكتب تحية، ففورا التحية كانت دير فاطمة، فانا هون عينتها ب1 وهون 2. بعدين انتقلت ايش حكيت لك؟ I miss you all, I still have معلومات عنك. بعدين انتقلت how are you dear sister, how's مثلا اللي بدك تحكي عنها. بعدين بعد ما حكينا المعلومات فيك على فكرة تسألي بعدين تحكي عن حالك the same thing، بس الأفضل تحكي عن حالك بعدين تسألي عنهم. بعد ما خلصنا كل المحادثة خلص بدنا ننهي صح؟ ننتقل نحكي I look forward to hearing from you، نفسي أسمع منك. بعدين best wishes، تمنياتي الخالصة. write back soon، اكتب لي مرة تانية. والاسم المرسل خديجة. تمام قلبي؟ رتبنا العنوان، التحية، معلومات عنك، سؤال بتطلع لأسمع منك، best wishes اكتبي لي واسمك. تمام حياتي؟ نيجي على السبيلنج. يا ريت هون في لايف، بس ان شاء الله المنصه الجديده حتكون جدا افضل وجدا حيكون المشاركه اكثر. Okay. We are in workbook page 16. طيب. Dear Mama, complete the following sentence using the present continuous and the correct ing spelling. يلا. Dear Mom, I am عندك أصلاً am ففوراً بتكملي لي إياها مع ing spending a wonderful time with grandma and grandpa. The sun's عندك أصلاً as shining تشرق all the time. هاي سؤال 4. سؤال 4 2 3. So my cousins and are tying. ركزي معي هون. دائما إذا كان الفعل ينتهي ب IE وبدك تضيفي عليه ING يقلب ال IE إلى Y بعدين بضيف ING. مهم جدا. 4. I wrote to the boat to go it to the sun or to the sea. We aren't swimming in the sea because it's cold. Grandma is an excellent cook, so we are all eating a lot. I promised you I would write every day, so this is why I am writing now. ليش مش كلهم present continuous؟ لأنه السؤال طالب مني كلهم present continuous. Exercise number 5. عندك spelling. Writing started a long time ago. At first, people only wrote in order to keep records. One, 2. Later, writing became more entertaining when storytelling started. Some famous piece of literature traveled around the world. The styles of the art in the past were so impressive. Finally, so that modern poets are inspired. مما أدى إلى إنه الشعراء الجداد يلهموا عن طريقهم. طيب ركزي معي بالواجب اللي بدي أحكي لك عليه. We have in exercise 6 guided writing. إذا انتبهتي على guided writing ركزي معي. Record the following words to write 2 paragraphs in the letter Jamal wrote into his children from South Africa. هو كتب لصاحبه اللي عايش في South Africa where he's working for children of the world. Once you have the 2 paragraphs, add the other elements that make a letter and write it in your notebook. عندك كلمات زي you are, how are you, all, you I hope well, are,
الكلمات. I need from you to make me a record. سجلي لي record. تعملي لي من هدول الكلمات a personal letter. تستخدمي لي فيهم هدول الكلمات، تضيفي عليهم اللي بدك اياه لكن بصوتك يوصلني على المنصة بكرة، يعني معك اليوم وبكرة. تمام قلبي؟ عندك كلمات، من هدول الكلمات I need to make a record بصوتك، تسجيل صوتي تعملي لي فيه، تسألي شو أخبارك، كيفك as a personal letter. تمام؟ فيك تستخدمي هدول الكلمات، خليني أعرف شو ممكن يطلع منك إشي ممتاز. تمام قلبي؟ برد بعيد الواجب. بدي إياكي تبعتي لي ريكورد، تمام؟ تستخدمي لي فيهم هدول الكلمات، تبعتي فيها لصاحبك اللي موجود في أفريقيا واللي بيساعد الأطفال بشكل مميز جدا، لأنه كله حيكون عليه علامات. تمام قلبي؟ يعطيك العافية. يس، هيك يا قلبي احنا بنكون خلصنا اليونت 2 اللي داخلي معك في امتحان الشهر الثاني.